اللهم إني أعوذ بك من عين تصيب القلب فتحزنه، والرزق فتنقصه، والبال فتتعبه. اللهم إني أعوذ بك من عين الله جل وعلا، الواحد الأحد، الفرد الصمد، رب كل شيء ومليكه، مسبب الأسباب، الملك سبحانه وتعالى. اللهم يا رب عز جارك، عز جارك، وجل ثناؤك، وتقدست أسماؤك، ولا إله غيرك. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا بر، يا رحيم، يا منان، يا بديع السماوات والأرض. نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت أعطيت. اللهم ارفع الوباء والبلاء والداء عن هذه الأمة وعن سائر بلاد العالمين يا رب العالمين. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا. اللهم إنا خلق من خلقك، اللهم إنا خلق من خلقك، فرحمة منك يا رب تغنينا عمن سواك. يا رب ارحم اللهم ارحم شيوخ الركع وأطفال الرضع وبهائم رتع. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك. اللهم عاملنا بما أنت أهله، أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك.